عاوزة أقول لكم إن مفيش رمضان بيعدي عليا غير وأنا عاملة الفول بإيديا. بنقعه كده قبلها بيوم وبدي للحبايب أول ما يستوي. النهاردة بقى هنعمل مع بعض الفول الزبدة. الفول مش هنسميه الفول المدمس، لا هنسميه الفول الزبدة. عاوزة أقول لكم أنا بعمله بطريقتي كل سنة وبدي منه لكل الحبايب. شفتوا نسيتوني أسلم عليكم. صباحكم فل، صباحكم ورد، صباحكم خير، كل سنة وانتم طيبين، وينعاد عليكم يا رب شهر رمضان بالخير كله. يا رب يبقى شهر خير علينا يا رب. بصوا بقى يا ستي، النهارده كده عايزاكي تقومي تعملي الفول، احنا لسه اهو في البدايه. عايزاكي تقومي تعملي الفول للشهر كله. حلو الكلام. ايه اللي انت هتجيبيه معايا بقى؟ يلا بينا نشوف الطريقه. اول حاجه كده جبت معايا كيس بالظبط من الفول. طب نقعتيه قد ايه؟ نقعته بالظبط 24 ساعه، يعني نسيه كده في التلاجة. اليوم اللي انت هتروقي فيه طبعا صبح طبعا عليكي رمضان، حطيه بقى كده في التلاجة نقعيه، واول يوم رمضان ابدأي بقى ان انت اعمليه. نقعته كده لمدة 24 ساعة وسبته بقى على جنب. وأهم حاجة، أهم من النقع يا جماعة، إن انتوا تغيروا على المية بتاعته. أهم حاجة غيري على المية كل شوية. طب أغير مع المية كل شوية ليه؟ عشان ما يسودش منك، وهتشوفي في الآخر هو شكله عامل إزاي. هنا كمان معايا كوباية كده من الفول المدشوش، وكمان كوباية من القمح بتاع البليلة. هاتيهم هما الاتنين كده على بعض، اغسليهم كويس جدا وحطيهم بقى في حلة كده يتنقعوا. يعني مثلا قولي مثلا ساعتين 3 ساعات زي ما تحبي. انا الصراحه كنت مستعجله فنقعتهم كده لمده ساعه، ساعه وشويه. وهضيفهم بقى كده على الفول بتاعي في حله بقى كده عندي على النار. تمام، هنزل بقى بكميه الفول اللي انا حطيتها. تمام، وهقلب بقى كده في الفول بتاعي. وكمان هنزل عليهم بالفول المدشوش وكمان البليله. نزلهم كده بقى كده كلهم، وهقول لكم الحاجات اللي احنا هنحطها على الفول ايه. بعد كده بقى هنحط ايه؟ حطيت كده شويه كده من العدس، نقول نص كوبايه من العدس. غسلته كده وحطيته على الفول بتاعي. كمان هنا عندي ليمونه كده قطعتها بالنص، ليمونيه كامله. لو عايز تحطي ليمونتين مفيش مشكله. كده كده يعني بيفتح الفول معاكي مع العدس مع برضه المكون اللي احنا هنحطه. هيفتح معاكي الفول وهيخلي الفوليه فاتحه، وكمان زبده. الخطوة اللي بعد كده بقى هنزل بمكعب مرقة ماجي عادي. لو انت عايزة تحطي المكعب مفيش مشكلة، عايزة تحطي توابل برضو حطي براحتك زي ما تحبي. هنا بقى هحط كده جزراية مبشورة. لقيت كده جزراية عندي في التلاجة، قلت لها تعالي والله العظيم انا هطلع عينيكي. رحت بشرها بقى كده ومنزلاها كمان على الفول. اهم حاجة يا جماعة ان الريم اللي انتوا شايفينه ده لازم كله يتشال. بصوا انا اقلب كده وهبدأ كده بقى ان انا اشيل الريم بتاعي. بصوا هنا بقى كنت بقول لكم ان انتوا لازم تشيلوا الريم الموجود ده، عشان الريم ده هو